شكرا وقسم بالله شكرا. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم حلقة ثالثة من هدايا. الحلقة الاولى كانت هدايا من ال item shop، الحلقة الثانية كانت هدايا من battle pass، الحلقة هذه راح تكون هدايا من ال item shop. حلقة واحدة راح تكون هدايا ل battle pass. اذا شفت دعم اكبر على حلقة ال battle pass اللي هي الحلقة اللي راحت من الهدايا راح انزل اكثر منها. فكيف اهديكم ال battle pass؟ الفلوس حقت الكود اللي تيجي من كود VSL اروح اشتري فيها battle pass لكم، كذا تكونوا دعمتوني وانا دعمتكم وحاولت اني ارد اللي اقدر عليه من ناحية الهدايا. كل اللي ابغى منكم اذا حاب تدعمني ماديا ومعنويا كود shop لا تنسونه VSL، و like ترى يفرق مرة، واشتراك لانه ما بقي شيء على 400,000. اتوقع هذا المقطع راح ينزل وتقريبا مشتركين 399 او 400,000، يمكن يكون دخلت 400,000. فانا قاعد اجهز مقاطع لاني راح اسافر باذن الله في العيد. خلينا نبدا ونجيب اشخاص اللي ما شاف الحلقة اللي راحت، اي واحد يفوزنا قاتل واحد اقل شيء راح ياخذ اي شيء من ال item shop يبغاه. نفوز لك اي شيء من ال item shop ما عدا skin ابو 2000 لانه مرة غالي. تبي axe ابو 1200، تبي skin ابو 1200، تبغى skin ابو 1500، اللي تبغى. ما تبي تنزل؟ اوه ثلاث اليين نزلوا. لك بعيد من الالي حبك يزيد. الله الله يا عبد الله. او لاما. وين لاما؟ خذها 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 قبل ما ياخذ احد. ايش السالفة؟ Slayer بين؟ سمعت صوت انا قاعد اسمع صوت بعد. اليين زيادة. هم نزلوا. اي والله. ساتر. نظر الخريطة. معك minis انت؟ والله بداية بشتري بخير. اسلحتك جامدة؟ لا. في ناس عندي، في ناس عندي. ناس؟ yep. مشكلة بوم. يلا احشر احشره. يلا اقتله بس. اعطيني minis. خذ combat، خذ combat انا محتاجها. ايش رايك؟ ضبطتك وقتله. الحين اللي ناقص الفوز بس. وين ذا؟ يطاق مع احد؟ yep. easy easy. يا اسطورة. اذا لقيت طريقه RPG قل لي okay. طيب تبغى ال combat؟ خذه. انا ما ابغاه. انا ما احتاج، ما احتاج. طيب ترى Hunted اتوقع بيجون منها ناس لان عليها ذي العلامة الصفراء. خوفي بعض الاحيان ترى، بعض الاحيان. ايوه هنا هنا في ناس. وين وين وين؟ المكان اللي انا ما اشتري عليه بالضبط. ايوه جاء هذا انت. ما فك. يا خويه. ايوه. اقتل اقتل الثانية بس. oh my god اشكر. الوضع كويس الحين انت؟ كويس. بسم الله. في روبوت على اليمين. لا قدرت. نروح له؟ امشي امشي امشي، ترى بينكبنا شوي. ايش رايك؟ خذوه خذوه خذوه. شوف المويه تشوفه؟ قاعد يلاحقه واحد. يطقون يطقون، نحاول نفجر. ثلاث روبوتات، ثلاث روبوتات يا ساتر. لا ازبن ازبن ازبن. ما تبي شارك؟ نحاول نفجر. فجر الاول. ايوه الو. في ناس طلقون فوق الجبل. دقيقة. فوق الجبل. جهز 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 على ال launcher، جهز على ال launch. طيب. يلا يلا. مجهز مجهز ترى. حاط عليها. الحقني الحقني. بس خاف يجيني ال lag الحين. كنا طاروا لهم. ادري اظن. اي شوف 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 هنا. ناظر اللي هناك. هذا روبوت ولا؟ اي والله. تشوف اللاما اللي مشتري عليها؟ لا. شوفها. اص اص موجود الروبوت هنا. موجود روبوت هنا. طب launch؟ قاعد يطير قاعد يطير. yep yep yep. فجره. فجر فجر فجر. يعني قبل بعده ترى هنا في SCAR Legend. والله. شو اسمه خلينا نروح للاما. ايوه واحد قاعد يطلق. وينه؟ تحت هو تحت. اهم شيء الحين نقزم الاليين من بعيد. هنا وهنا. هنا يا باب داري. ودي اعطيه طلقه ال launcher. عطى عطى هي تقدر. دقيقة ابغى اعرف. ايوه. damage 67. بس بس وقف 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 وقف. مات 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 مات. مات من جهة، ما تدري من وين. تعال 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 لل zone، تعال ال zone بس. تعال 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 هنا. يطلقون علي؟ ولا في ناس، في ناس هنا. عندنا ال trees، اظن قاعد يريز خويه. شكله قوم وخلص. yep yep قاعدين يلوتون شكله. yep قوم وخلص. شوفهم في زاوية ال zone هنا، في ناس تحت هنا. هذا لو تدخل عليه. اوه دمجته؟ تحته مرة قليلة. down. كسر على ذاك الفوق. شلته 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 شلته. في ناس جو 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 قدامنا تشوفهم؟ بيموت يموت يموت يموت. كمل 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 طلق. اللي على اليسار، اللي على اليسار بيموت، اللي skin ه زي skin ك. هذا؟ اي اللي على اليسار، اللي على اليسار. لا هنا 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 ما شفته والله. قوم قوم بسرعة. بيحاول. جا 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 جا. جاء خليني جاء. يا جاء فوق. اذا معك فخاخ يمديك. يمينك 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 يمينك. دقيقة حشرت بال zone. في واحد جاي. اح ايش فيني انا؟ قل لي انا قاعد اكسر. ما عليك ما عليك. لا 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 لا. خذ ال jug jug splash تحت، jug splash تحت يمديك. ها يمديك. لا سكر حرام عليك. والله توني كنت نازل تحت يا اخي. غلط غلط. انا طالع له طلعه يا الله، طالع له طلعه غبية. لو فزت بتقول لي skin ولا وشو؟ لو والله كنت ابي لون. اي لون؟ ذا الملون اللي على اليسار. اللي ابو 500. ابو 500؟ ايه اللي جنب ابو 2000. قصدك ذا اللي يدور. ايوه ذا اللي يدور. okay شكرا قسم بالله شكرا. يلا تستاهل تستاهل. هذا اللي يحط code shop ما له دخل. طيب يعطيك العافية. ما قصرت، كان ودي ان نفوز صراحة بس جبت فيك العيد انا. اذا فزنا وانت قاتل واحد بس او 5 1 2 اي شيء، اهم شيء اقل شيء تذبحه واحد، يعني تذبح صفر مالك هديه، لك اي شيء من ال item shop. روح قدام سمو. ما عندك سكنات يا وفا وفا؟ يلا فرصة ثانية ما عليه. شوف ال item shop الحين عشان لو فزنا تعلمنا وش ال skin اللي تبغاه او الشيء اللي تبغاه. اول واحد اعطيه مجال انه يلعب جيمين. ايش اسمك انت؟ وفاء ولا وفاء؟ ترى جنبي ناس ها؟ انتبه. عندك احد؟ وين راحوا اللي كان عندك؟ هذا. بس تمام. تعرف تلعب؟ اذكر هنا في دباب، وينه؟ بعد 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 تعال. zone مرة بعيد ترى. يلا حط هنا. انت ما قتلت احد ابدا؟ ما لقيت احد. okay ترى عادي تبقى الان اخر شو اسمه اخر ال game، بعدين تذبح واحد وتفوز. ترى عادي. لا لا تدخل تجلد ها. خليك هنا خليك هنا. طيب قدام قدام. 1 2 3 نط. والله يا حظنا في هال game سيء. ال game شكله كله معرقين ما ادري ليش. لو ما كان يعني في ناس معرقين كان الحين 15 بس باقي. ايه كملت كلهم بس معرقين باقي 30. كم واقف؟ دمجت 100. دمجت الثاني 100. تعال تعال خش معي. واحد هيد فلاش. بيجي عندي بيجي عندي. ان شاء الله معهم لنش. امشي امشي قدامي. 1 2 3 نط. متكت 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 متكت. انتبه يمين يمين ناس انتبه. لا سكر سكر. طيب اح. طب عادي زبنه زبنه مو بزبنه، اهم شيء انك تخلص ال game وتذبح واحد اقل شيء. والله ما شوف متى ميت عادي يلا. yep يا ساتر. حاول تفوزني يا اخي. يعني حاول. شوف انا بحاول، ما اقول لك اني بحاول، احاول انا. خذ ال big shield اشربه. وحط رجلي وحط رجلي. وين؟ ادري. knock knock. خوي هنا خوي هنا. هو اللي طلقني. ما عندي sniper. بخش عليها. okay. انا جايك. عندي عندي عندي. خلاص نزلت. نبلع. كفو. انا عندي اثنين يطلقون علي، واحد يميني واحد يساري. متى دخل علي؟ ما اقدر اساعدك والله. خلهم. المشكلة طب علي اثنين في نفس الوقت. وانا زيك، انا طب علي واحد من وراي والثاني قاعد يخطط. هو قاعد يطلق علي بس هذا مسك 60. شيخ. بسرعة بسرعة. حط لنش. ما معي. انت بنص الزم. نص الزم. GG. ما معي lunge، حطيتها. okay GG. ايه مشكلة الناس كلهم متجمعين علينا. طيب ايش حابب تقول بما انك اخر شخص في المقطع ذا؟ GG يعني المرة الجاية يمكن. طيب وطبعا كود VSL، كود VSL لازم. اوه فهمني، كنت بقول لك طيب كود shop، بس كويس انك فاهمني. طيب يعطيك العافية دحوم، ما قصرت، وكان ودي صراحة ان نفوز بس صرنا ساندويتش. طيب يعطيكم العافية جميعا على كل شيء، وشكرا لكم على الدعم الرهيب على هذه السلسلة، مع اني ما توقعت انه يجي دعم رهيب، لكن فوق 8000 like. شكرا لكم على دعمكم. نبغى نشوف هذه الحلقة الدعم ما اعطيت الا شخص واحد لان وصل معي في نهاية ال game، حتى ما حد فوزني. كنت ابغى فوز، بس كنت ابغى فوز وما حد فوزني. يعطيكم العافية جميعا على كل شيء، ونشوفكم على خير. سلام.